فنداء للدولة، لازم نمنع الجريمة قبل حدوثها. نمنعها ازاي؟ نشوف ايه اهم اسباب حدوثها. اهم اسباب حدوثها هو النقاب. لو ما فيش نقاب هيحصل واحدة هتخش مستشفى تسرق طفل من مستشفى وتخرج. ازيكم يا حبايبنا، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. تعالوا شوفوا غدانا النهارده. عامله شويه رز ابيض وعاملين جنبهم شويه سلطه. عايزه اقول لكم السلطه دي فيها كل حاجه. مش باين ان هي فيها، بس هقول لكم. شايفين تحت بقى شبت وجزر وبصل وخيار وفلفل، كل حاجه فيه. شويه سلطه خضراء بقى، عسل. بس كنت لسه بملحهم بقى. استنوا يلا نغرف السلطه معاكم. طبقين اهو. عامل رز وسلطه، يبقى عاملين ايه الاساسي في الاكله اللي هناكلها الاساسيه؟ يعني لازم يكون معاها رز وسلطه. يبقى اللي معاها ايه؟ عاملين سمك مقلي. ومعانا هنا برضو سمك بوري. ده بولتي مقلي، وده بوري مشوي. بس طبعا انا شويه بره، يعني مش انا اللي شوياه، انا قاليه ده، بس ده مشوي بره. وده غدانا النهارده يا ولاد، رز وسلطه وسمك ومخلل. يلا بينا على الطبليه. يلا على الطبليه. السلام عليكم. ازيكم يا ناس يا طيبين؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. على فكره انا اللي بقول ده والله. ازيكم يا حبايبنا، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. يا رب يكون الناس كلها في احسن وافضل حال. اللهم امين يا رب العالمين. امين يا رب. صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. صلي على الحبيب قلبك كتير. قلبك كتير صلى الله عليه وسلم. طبعا نعمل السمك المقلي. مرحبا بكم على الطبليه الملكيه. طبعا انتوا عارفين، كله عارف بقى الطبليه الملكيه مش بنوع ايه الطبليه ولا بالاكل على الطبليه. الطبليه الملكيه هي باللمه الحلوه دي. هي لازم تكون لمه ايه؟ لمه ملكيه. واللمه مستحيل تكون لمه ملكيه الا اذا كانت ست البيت مجبور بخاطرها ومرضيه. فاجبروا ست البيت، اجبروا الزوجات، اجبروا بخاطر الامهات، اجبروا بخاطرهم، ربنا يكبر بخاطركم. الاكل عندنا النهارده مين اللي يقول لنا الاكل يا اولاد؟ الاكل رز ابيض وسلطه وبوري مشوي وبولتي مقلي. مين صاحب فكره الاكل بقى ديت؟ دهب اللي مجنن. انا عايزه سمك سمك سمك. مالك؟ سمك يا سمك. في سمك اهو يا ولاد، اللي عايز يخلص يعني وياخد. السمك بكام؟ السمك ب90 البولتي. والبوري ب110. طب البلطي كان ب80. السمك غالي. السمك غالي والبولتي ده مش كبير برضو يا ولاد، يعني في اغلى من كده. ده ب110. قاعد امبارح انا ورباب. فقامت رباب حكيالي حكايه غريبه قوي. فقلنا مش عارف هي بقى هي ترند الناس كلها عارفاها ولا ما حدش يعرفها. اللي هي حكايه ايه بالظبط؟ احنا اتكلمنا في حاجات كتير. فحكايه سرقه الاطفال. حكايه سرقه الاطفال. الطفله اللي جت على طول اللي الشرطه جابتها. عايزه اقول لكم الموضوع ده عاجبني بطريقه مش طبيعيه. عايزه اقول لكم بصراحه
انا لو قعدت اشكر الشرطة على المجهود اللي عملته في الموضوع ده مئات السنين، والله العظيم ما هوفيهم الشكر. يعني هم قالوا القضية دي كان ماسكها 122 ضابط متتبعين الموضوع. يعني شوفوا كاميرات يعني لما نعوز نعمل بنعمل. يعني دلوقتي الشرطة ما شاء الله لما نعوز نشتغل بنشتغل. فدلوقتي الدولة بقت دولة بتحافظ على المواطن. كان زمان طفلة اتخطفت ماشي اعمل محضر وهنبقى كانوا كتير جدا زمان، وما زال دلوقتي ممكن تاهين عن اهلهم. ناس كبرت وما يعرفوش اهلهم دلوقتي بسبب موضوع الخطف ده. وكان بقى ايه، في مستشفيات كمان بعينها كده كانت معروفه بسرقه الاطفال. اللي عايز طفله ولا عايز طفل يروح مستشفى مش عارف ايه فين ديت اللي هي روح اشتري منها اطفال. المستشفى ديت بيبيعوا اطفال فيه، اللي هم المستشفى نفسها كان زمان بيسرقوا الطفل ويبيعوه ويقولوا لاهل الطفل ان هو ايه، ان هو مات ودفناه. فما كانش في رقابه بقى. طب انت المستشفى انت بتدفن الطفل، انت بتاع ايه اصلا؟ انت مين انت عشان تدفن الطفل؟ ما تسلمه لاهله ميت ولا عايش. كان زمان الناس برضو ما عندهاش الوعي الكافي ان هم يقولوا لهم لا احنا عايزين ابننا. فاحكي لنا القصه اصلا بدايتها ازاي وايه اللي حصل فيها. القصه كانت طبعا في مستشفى حكومي، وولدت جابت بنوته، وواحده طبعا خدتها منها. كانت في الاول بتتعامل معاها على سبيل ان هي بتساعدها، كانت تعبانه يعني، بتساعدها تشتلها الام، يعني ترفع الام لانها بقى والده قيصري. انتوا عارفين القيصري دي بتبقى الواحده مش قادره تتحرك، الحركه صعبه، فهي بتساعدها في حركتها والكلام ده. والده الام كانت معاها، اللي هي الام اللي والده كانت والدتها معاها. فهي المهم يعني اختصار للموضوع، هي توهت الام ان قالت لها انزلي هاتي لبنتك حاجه والكلام ده، وخدت الطفله ومشت. الحكايه بقى قالوا ايه، نزلت من المستشفى ركبت 7 مواصلات. 7 مواصلات ما يخصوهاش، يعني هما مش ال7 مواصلات دي عشان رايحه بلدها، لا ده هي بتقصد تتوه الشرطه. عملت ايه بقى؟ تبعد عن اي كاميرات تتبعها. هي كانت في المستشفى بوشها، يعني مع الام كانت بوشها. مجرد ما خرجت من باب من باب الاوضه، يعني من الاوضه اللي الام والده فيها، لبست نقاب ومشت. بتعمل كده ليه بقى؟ علشان يعني محدش يتعرف عليها، تتوه الحكومه. مفيش كاميرات تجيبها، عشان مفيش عشان تتوه بقى ان محدش يعرف ان هي، ما هو دايما الشخص بيتعرف من وشه. فهي خفت وشها بان هي بقى لبست النقاب ونزلت، ركبت مواصله واثنين، وتنزل في كل بلد تمشي في شوارعها. بتمشي في شوارعها بقى ان هي ايه، حتى لو الكاميرا جابتني مش هتجيب مثلا وانا عماله الف في الشوارع. يعني دي خبيره في سرقه الاطفال. لا خبيره. بس انا عاجبني قوي المجهود اللي هم قاموا بيه. تخيلوا يعني مجهود اللي الشرطه قامت بيه. تخيلوا تتبع 7 مواصلات. على فكره الموضوع صعب جدا جدا ان هم يتتبعوا 7 مواصلات، وبتنزل في كل بلد تمشي في شوارعها. وطبعا بتلاقي بقى شوارع صغيره مش فيها كاميرات وتلف منها. يعني بصراحه الحراميه محترفه. اصل هي مش يعني، هي المواصلات دي مش هتوصلها لبلدها، ده هي تقصد تركب المواصلات دي كلها عشان تتوههم. وسبحان الله في الاخر جابوها. كانوا قالوا 122 ضابط متوليين القضيه، جابوها في 48 ساعه، جابوها في يومين. ما شاء الله، مجهود جبار. انا عاجبني قوي ان يعني، طب هم ناس اغنياء بقى عشان لا. الشرطه. والله العظيم انا عايزه اقول لكم الصراحه، انا بقيت اقول ايه، طالما المجهود الرهيب ده اكيد ده حد واصل قوي. اكيد ده بنت وزير اتخطفت. ده حد واصل قوي عشان يقوموا بالمجهود الجبار ده عشان يجيبوا الطفله دي. ده اللي احنا متعودين عليه، ان الدنيا بتتقلب كده على الاغنياء. طلع باباها راجل يعني على قده خالص، راجل ارزاقي محترم جدا، ومامتها ست طيبه جدا.
بس راجل ارزاقي وغلبان يعني على الله خالص، ناس ساكنه في بيت صغنن كده وناس ظروفهم زينا اللي هي الظروف العاديه خالص. وهنا كانت المفاجاه. فعلا. المفاجاه ان الشرطه بقت بتهتم بالمواطن مش بالغني بس، ايا كان هو بقى بالمواطن. ووزير الداخليه بنفسه اتدخل في الموضوع ده وقال لازم البت دي ترجع لامها. وفعلا يعني ان هم يتتبعوا سبع بلاد وسبع مواصلات وشوارع وشوارع كمان، شوارع جانبيه في البلد من جوه. انا فرحان جدا ان الدوله بقت بتهتم بالمواطن. لا انا بشكر جدا جدا الشرطه حاجه والله. جديده علينا والله. خد بالك من الشرطه بتشتغل كده. انا فرحانه قوي. كل ده توجيهات من الرئيس، لازم ننسب الفضل لاصحابه. اصل انا فرحانه قوي ليه؟ انا ممكن يعني لا قدر الله انا بنتي تتحط في الموقف ده، يعني فاهمين؟ يعني كل واحد يحط نفسه في الموقف، بتبقى حاجه يعني عايزه اقول لكم لو الطفله دي يمكن ماتت مامتها هتستعوضها، هي عند ربنا، لكن الخطف والحاجات دي اصعب حاجه في الحياه. اصل ما اناش عارفه، انا بنتي دي عايشه جعانه عطشانه بيعذبوها مبهدلينها، لكن عند ربنا خلاص. لكن موضوع الخطف ده صعب قوي قوي قوي، حرقه قلب فعلا بتدوم العمر كله. غير الميت خلاص اولها بتبقى صعبه وبعد كده ربنا بقى بيصبرك شويه بشويه، بتنسى نعمه النسيان. لكن اللي اتخطف ده ما بيتنساش العمر كله، تفضل في حرقه قلب طول ما هي عايش. فاحنا طبعا المفاجاه هي كانت اهتمام الدوله بالمواطن. وده طبعا يرجع الفضل فيه اولا، كل الفضل لربنا طبعا. بس بعد ربنا يجي الفضل للرئيس السيسي اللي بقى ادى اهميه للمواطن في كل الوزارات. بقت المواطن له الاهميه رقم واحد. كل الشكر للدوله انها رجعت الطفله لاهلها. بس هو شكر بس، احنا عايزينه يبقى شكر بامتياز، اللي هو ازاي؟ اللي هو نمنع اصلا الجريمه، نمنع حدوث الجريمه اصلا. احنا كنا عارفين ليه هتاخد البنت دي تعمل فيها ايه؟ هتبيعها لناس تربيها ولا هتبيعها لحد يتاجر في اعضائها، ولا ما احناش عارفين المصيبه دي هي قالت يا اللي كان سمير، هيحصل. كويس ان هم لحقوها اصلا بسرعه. هي قالت يا سمير ان هي واخداها ليها تربيها، بس انا مش مصدقاها. لا سيبك بقى من اصل هي بتقول انا كنت حامل وسقطت وخدتها عشان اقول لجوزي ان هي بنتي. ما هي لازم هتقول كلام مش منطقي يعني. طيب هنروح بقى، خدوا بالكم الموضوع ده انا هتكلم فيه والله اعلم ايه اللي هيحصل، بس ما انا لازم اتكلم فيه واللي يحصل يحصل. هنروح نبص هنلاقي الحوادث دي اتكررت كتير جدا. خطف الاطفال ديت اتكررت كتير جدا. وايه العامل المشترك في كل الحوادث ديت؟ في عامل مشترك واحد بس، هو النقاب. هو ايه؟ النقاب هو العامل المشترك في كل احداث الخطف ديت. فاحنا عايزين نعرف يعني الازهر يقول لنا هل النقاب فرض؟ هل النقاب فرض؟ يبقى يتقنن لبس النقاب. يعني العربيه علشان تبقى ماشيه معروفه لها نمر، ومعروف ان العربيه ديت عشان لو ماشيه كده في الطريق بتتصور نمرها، بتتعرف العربيه مين وبتاعت مين. فانما الست اللي لابسه نقاب ديت حتى مش معروف هي ست ولا راجل، مش معروف مين اللي ماشي في الشارع ده. حاجه يعني قولوا لنا، الازهر يطلع كده يقول لنا هل النقاب فرض؟ يبقى يتقنن، يبقى اللي ماشي في الشارع ده معاه اي حاجه تثبت هويته وشخصيته، مش حد ماشي في الشارع كده مبهم. يبقى لازم النقاب. طب النقاب مش فرض، يبقى يتمنع فورا، يتمنع لبس النقاب فورا. حد هيقول لي يا عم دي حريه شخصيه وكل واحد حر. انت حر ما لم تضر، انت حر، كل واحد حر بس ما تضرش غيرك. ما انت دلوقتي يمكن حد يقول لي انت بتقول ايه يا عم، انت بتتكلم في ايه؟ حط نفسك مكان اللي ابنه اتسرق او بنته اتسرقت وبعدين ابقى تعالى اتكلم. انا بقول لو فرض قولوا لنا، لو مش فرض يبقى لازم يتمنع. انا مش عارف ازاي احنا لازم نمنع الجريمه. ما هي سبب كل الجريمه دي كلها ان هو عندهم ساتر ان هم يستخبوا وراه. خلاص إيه؟ احنا هنستخبى ازاي من الكاميرات؟ النقاب بقى هو اسهل وسيله للجريمه. الكاميرات بقت في كل الشوارع، ان شاء الله يحطوا في كل سنتي كاميرا. احنا لابسين نقاب ولا حد شايف يمين ولا هو مين اصلا.
يعني حد شاف هو التوك توك كانت الاول الست تبقى ما احناش عارفين هي ست ولا راجل، حد لابس نقاب قاعد في توك توك يقوموا خاطفين البنت وماشيين، لا التوك توك له نمر ولا اللي قاعده خطفت ولا حد عارف هم دول مات مين. ونكتشف بعد كده ان الطفل او الطفله اتاخدت اتبنت في اي مكان مسروق اعضائها واتباعت. فكل واحد بالله عليكم هيتكلم يحط نفسه مكان اب او ام ابنها او بنتها اتخطفوا. انا دلوقتي بتكلم بلسان اب او ام ابنه او بنته اتخطفت، ما انا لازم امنع الجريمه ديت قبل حدوثها، ما انا مش هستنى لما بنتي تتخطف ولا ابني يتخطف وبعدين اقعد اعيط. طب ما احنا في ايدينا نمنع الجريمه اصلا. فنداء، انا يا جماعه انا بقول كلام اللي عايز يفهمه صح يفهمه واللي عايز يفهمه غلط يفهمه، كل واحد هو حر. نداء للدوله، لازم قرارات صارمه. يطلع شيخ الازهر يقول هل هو فرد يبقى يتقنن لبسه. فكروا قولوا اللي لابس النقاب ده او اللي لابس نقاب ده لازم يبقى في حاجه تقنن الموضوع ده، مش اي حد. يعني في ست مش كويسه تلاقيها لابسه نقاب ورايحه مكان لابسه نقاب عشان تتدارى من المكان اللي هي رايحاه. تلاقي واحد دخل مع واحده بيتها على اساس ان هو واحده صاحبتها وهو راجل لابس نقاب. كل دي مصايب بتحصل بسبب النقاب. فانا دلوقتي مش بقول امنعوه، بقول لو هو فرض خلاص لازم يتقنن. طب هو مش فرض، في ضروره ان النقاب ده يتمنع. في ضروره اكتر من كده؟ في ضروره اكتر من اطفال تتخطف؟ هو في ضروره اكتر من اطفال بتتخطف؟ مفيش ضروره اكتر من كده. فالضرورات تبيح المحظورات. فنداء للدوله، لازم نمنع الجريمه قبل حدوثها. نمنعها ازاي؟ نشوف ايه اهم اسباب حدوثها. اهم اسباب حدوثها هو النقاب. لو مفيش نقاب هيحصل واحده هتخش مستشفى تسرق طفل من مستشفى وتخرج. لو هي مش لو مفيش نقاب هتعرف؟ لا هتبان بقى خلاص، هي وشها يبقى باين. هتعرف تخش مستشفى جوه المستشفى تسرق طفل من جوه المستشفى حكومي وتخرج. لو من غير نقاب لا بقى اصبح الساتر هو النقاب. فانا مش بفتي، بقول لو هو اهل العلم في مصر يطلعوا يقولوا لو هو نقاب خلاص يبقى لازم. لو هو فرض يبقى لازم يتقنن، يبقى معروف باي طريقه بقى. يبقى معروف الانسان ده مين، معاه كارنيه، معاها كارنيه بيثبت هويتها او شخصيتها، يكون معاها تصريح بارتداء النقاب او اي طريقه ان كانت بقى انا ما اعرفش. فلو كانت مش فرض لازم يتمنع فورا. في ضروره قصوى لمنع النقاب في مصر، ضروره قصوى. ربنا يستر. ربنا يستر. والله احنا بنقول كلمه نرضي بها ربنا، مش بنرضي بشر. لو احنا بنرضي بشر مش هنقدر نقول الكلام ده. انما احنا بنقول كلمه نرضي بها ربنا، وما بنخافش من بشر وما بنخافش من حد. واللي عايز ينتقد واللي عايز قولوا زي ما انتوا عايزين. انما انا بتكلم بقلب اب ابنه اتخطف او بنته اتخطفت. بس ده انا بتكلم من المنطلق ده. فمحدش يقارن لي بين لبس حاجه مش فرض بيخطف ابن. انتوا عارفين يعني ايه ابن يتخطف؟ ده لو مات اهون. يعني الابن لو مات خلاص انا هحزن، بس انا عارف هو فين، هحزن عليه شويه وهننسى. اما الطفل اتخطف من اهله يفضلوا عايشين طول عمرهم يدوروا عليه، بيفضلوا عايشين طول عمرهم يدوروا عن المخطوف ده. ويا ترى هو فين؟ يا ترى الناس اللي خطفوه دول سرقوا منه اعضائه؟ يا ترى الناس دي بتاكله؟ يا ترى هو عند مين؟ الناس دي بتعمل بيه ايه؟ شفت كل ده الاهل عايشين بيه. كل ده الاهل عايشين بيه. لو مات خلاص اتعرف ان هو فين ومات. اما الطفل اللي مخطوف دي مأساة. دي حاجة بصراحة فوق الوصف. دي كارثة، مصيبة، ولازم نمنعها. ومش هيمنعها الا لازم نركز في سبب الجريمة هو النقاب. واللي عايز يقول حاجة يقولها. وكده خلصنا كلام. واخر الكلام سلام.